خبر خطير. خير؟ سعد زغلول وعلي شعراوي وعبد العزيز فهمي راحوا دار المندوب السامي. يعملوا ايه؟ يباركوا الانجليز علشان كسبوا الحرب. يا راجل دول طلبوا رفع الحماية والاستقلال التام. يعملوها، اصل سعد باشا طول عمره كان ناشف عليهم. وهل هذا يعقل؟ الانجليز يخرجون من مصر؟ اللهم فرق شملهم كما مزقوا شال عمامتي. يا فار فار، لقد قبض على زعيمكم سعد زغلول عقابا له على مطالبته باستقلال مصر. سعد سعد يحيى سعد. سعد سعد يحيى سعد. ايها الاخوان، ان شجرة الحرية لا تروى الا اذا سقطت الدماء. نموت نموت وتحيا مصر. نموت نموت وتحيا مصر. يا بني مصر، يا نار الثورة ونورها، ان الامبراطورية العاتية الانجليز المنتصرون في الحرب يخافوكم ويرتعدون منكم هلعا، وآية ذلك انهم ينفون زعيمكم. أليس معنى هذا انهم يهابون حقكم الاعزل؟ فلتعلموا ان سعدا لن يلقى مصير راضي. كل مصري هو سعد. ان مبادئ مصطفى كامل لم تدرك معه في الاسفار، ولكنها حية في الصدور. اخرجوا من بلادنا. اخرجوا من بلادنا. اخرجوا من بلادنا. اخرجوا من بلادنا. نموت نموت ويحيى الوطن. نموت نموت ويحيى الوطن. تعيش مصر حرة مستقلة. تعيش مصر حرة مستقلة. تعيش مصر حرة مستقلة. تعيش مصر مستقلة. مصر حرة مستقلة. عيش مصر حرة مستقلة. عيش مصر حرة مستقلة. لسن، انا انصحكم بالابتعاد عن البوليتيك السياسة. انتم هنا عشان تدرسوا القانون. علمنا القانون ان نكون احرارا. اتركوا السياسة لابائكم. ان اباءنا قد سجنوا. ولن ندرس القانون في بلد يدرس فيه القانون. من يحيى الاضراب؟ من يحيى الاضراب؟ من يحيى الاضراب؟ عيش مصر حرة مستقلة. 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 وقبطي امام الوطن.
مصر ويعيش من أجل مصر ويضحي من أجل مصر. نموت نموت وتحيا مصر. نموت نموت وتحيا مصر. نموت نموت وتحيا مصر. نموت نموت وتحيا مصر. أيها المسلمون بل أيها المصريون، إنني أصافحكم بقلبي وأضع يدي نيابة عن الأفراط في أيديكم لنتحد أمام الله ومن أجل مصر، فإن الاتحاد قوة. ها هي قلوبنا وصدورنا أمام سلاح الإنجليز يفتك بنا ما شاء لو فت، ولكنه لن يستطيع أبدا أن يفتك بمصر. قولوا معي يحيى الهلال مع الصليب. عاش الهلال مع الصليب. يحيى الهلال. السلام على خاتم المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله. أما بعد، احذروا الفتنة فإن الفتنة أشد من القتل. احذروا العدو الذي جاء إلى أرض الوطن كي يسلب حقوقنا ويغتصب أرضنا، ولكنه لن يستطيع ذلك أبدا، فإن الوطن وطننا والأرض أرضنا، دماؤنا فداؤها وأرواحنا ملك لها. دماء المسلم ودماء المسيحي. دماء المسلم ودماء المسيحي. لا، بل دماء المصري. يحيى الهلال مع الصليب. يحيى الهلال مع الصليب. ها هي يد المسلم، أضعها في يد أخي المسيحي، لنتحد ولنكن روحا واحدة وكلمة واحدة في وطن واحد من أجل مصر. إنني أقف اليوم بينكم في هذا المكان المقدس الطاهر، ترفرف علينا أجنحة السلام والمحبة، روح محمد بن عبد الله وروح عيسى عليه السلام، لنضع صدورنا أمام أسلحة العدو ولنهتف جميعا يحيى الهلال مع الصليب. يحيى الهلال مع الصليب. يحيى الهلال مع الصليب.